الكحبه واللي عنده مشاكل ديال الكحبه. وهذا شربات كما قلت لكم، شربات سميتو الشربات كنديرو 6 معالق في كاس ديال الماء دافي. بالنسبه اللي عنده الارهاق، بالنسبه اللي تيكون عيان، بالنسبه اللي تيحس بشي كريز في معدتو في مصيرناتو، هاد الوصفه راها مخيره، ما نعاود لكمش، راه كتجي معتبره. وكنتمنىكم هاد الوصفه تجربوها اكثريه في هاد اللحظات ديال هاد البرد في هاد الايام. وكنتمنىكم تعجبكم الوصفات ديالي دائما. ووصفات السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا في خير وصحه جيده ان شاء الله. كما عودتكم في اي وصفه كنجربها في البيت ديالي، اي وصفه طبيعيه كتخص اي حاجه كنجي نشاركها معكم. كما كتلاحظوا هاد الوقيته كاين البرد، يعني الجو كيتغير، ضروري كتغير مع بزاف المشاكل. كيضربنا البرد، يعني كيضربنا البرد الستر اللي بدك. هاد الوصفه يعني مخيره، اللي كيولي يكحب والستر ديالو عامر. يعني ما نعاود لكمش، هاد الوصفه راه اكثر من رائعه، راه كنجربها لوليداتي كنجربها لراسي. ما نعاود لكمش، راه اكثر من رائعه. وكما عودتكم هاد الوصفه في وصفاتي، كما عودتكم كما قلت لكم، المقادير كتكون في الدار، ما كتحتاجوا تجيبوا حتى شي حاجه على برا. وما عندنا جوج وصفات، ولكن غادي نجيكم بالوصفه الاولى عاد باش نجيكم بالوصفه الثانيه ان شاء الله. الوصفه الاولى كما كتلاحظوا عندنا البصله. هاد البصله يعني ماشي خضاريه، هادي دابا الخضاريه كاينه بزاف. هاد البصله كما كتشوفوا حمراء ولا بهذا الشكل، بجوجات راهم نافعين. عندنا كاس ديال الماء، وهنا عندنا الخرقوم، كنعتذر، عندنا سكينجبير، سمحوا لي، عندنا سكينجبير، هذا ماشي خرقوم، كنعتذر بزاف. عندنا العسل الحر، وعندنا الحامض. يعني هاد الوصفه يعني اكثر من رائعه، غتفككم من المشاكل ديال البرد، المشاكل اللي كتعانيو منها بزاف غتفككم منها. كما قلت لكم عندنا هنا نص بصله غنقشروها، غنحيدو لها داك القشره تاعها، ما غنستعملوهاش كامله، غنستعملو منه واحد المقدار ديال المعلقه، غنحكوه في الحكاكه ديال هاد الحكاكه، غنحكو واحد المقدار ديال المعلقه. كما غتلاحظوا معايا، هي البصله راه الفوائد ديالها كثيره، راه كتحيد لينا البرد. ما نعاود لكمش، البصله راه الفوائد ديالها كثيره، وجربوها ان شاء الله. ما غنشدوش بزاف منها، غنحكو داك المقدار، لان البصله كتعرفوها حاره، غنشدو غير داك المقدار اللي غادي، معلقه صغيره، يعني مقدار صغير. كما قلت لكم غنشدو معلقه صغيره. البصله ما نكثروش منها، لان البصله تكون حاره شويه. كما لاحظتوا غنجيب كويس ديال الماء، كويس ديال الماء تيكون دافي، كويس ديال الماء تيكون دافي، ما تيكونش سخون بزاف، يكون دافي. وتنعصروا فيه واحد الحامضه، كما تلاحظوا كنعصروا فيه واحد نص حامضه مزيان، كنعصروها. وكنضيفوا هاد المعلقه تاع البصله محكوكه، معلقه صغيره، يعني ما كتروش من ديك البصله، راه كتكون حاره، يعني معلقه صغيره. كما قلت لكم عندي هنايا في هاد الكاس ديال الماء دافي، عندي معلقه ديال البصله، وعندي نص حامضه عندي، وكاس ديال الماء دافي. كنزيدوا عليه معلقه ديال العسل الحر، يعني ونزيدو حتى معلقه اخرى، لان الفوائد ديال العسل راكم عارفين، فوائد ديال العسل كثيره،
وما كتساليش. نديرو 2 المعالق، ما عندناش مشكل. نديرو 2 المعالق تاع العسل. راه الفوائد ديال العسل راه كثيره، راه البرد مخيره، راه كتخوي لينا الصدر، كتحيد الكحبه بلا دواء بلا حتى شي حاجه، بلا ما نحتاجو نجيبو الدواء من الصيدليه. هانتوما عندنا هنا كما قلت لكم سكينجبير. كنعتذر قبيله غلط. كندير داك المعلقه تاني كبيره ديال سكينجبير وكنحرك الكل جيدا. كنحركهم مزيان حتى ديك العناصر كامله كتخلط مع بعضياتها. كما قلت لكم هاد الكاس فيه الماء دافي، معلقه تاع بصله محكوكه، معلقه تاع سكينجبير، 2 المعالق تاع العسل، حقاش العسل الفوائد ديالو راه كثيره، كنكثر منه، ونص حامضه معصوره، وخاص ضروري ما يكون دافي. كما لاحظتوا معايا كنحرك مزيان حتى كيولي عندي هاد القوام، هاد الخليط كما لاحظتوا الشكل ديالو. كنشربوه من كل ليله نبغيو نعسو، كنشربو كاس، والصباح تنفيقو تنشربو كاس على الريق. كما قلت لكم كنشربو كاس ملي كنبغيو نعسو، وملي كنفيقو تنشربو كاس على الريق. راه في يومين غيحيد لكم الكحبه، غيخوي لكم الصدر ديال وليداتكم، ولا كنتم نتوما مخنوقين، ولا اي شي واحد عندكم في العائله مخنوق، راه غادي تلاحظوا الفرق ديال هاد الوصفه. راه ما غتحتاجوا تجيبوا لا دواء لا حتى شي حاجه. هاد الوصفه راه اكثر من رائعه. ما نعاود لكمش، انا مجرباها لوليداتي ومجرباها لنفسي. كما شفتوا ها هو الكاس ديال، وهنايا هذا الكاس ديال الوصفه الاولى، وهنا الكاس ديال الوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه عندنا هنا كاس ديال الماء، وعندنا العسل الحر. كنديروا واحد 2 المعالق هنا اللي بقاو عندي كما شفتوا. هاد الوصفه سميتها الشربات، هاد الوصفه سميتها الشربات. كنخلطوا واحد 2 المعالق ديال العسل الحر في كاس ديال الماء كبير. هاد الوصفه كتحيد علينا العيا وكتحيد علينا الارهاق. ما نكرهكمش ديروها كل صباح تفيقوا من النعاس، ديروا هاد الوصفه. هاد الوصفه تاع هاد الكاس ديال هاد الشربات هذا راه كيحيد العيا. كديروا واحد 2 معالق تاع العسل الحر في هاد الكويس، راه كيحيد لكم العيا ويحيد الارهاق. يعني راه مخير في الماء دافي، ما يكونش بارد، في الماء دافي. عندنا 2 وصفات ديال اليوم. الوصفه الاولى كما قلت لكم فيها بصله محكوكه النص ديالها كناخذوا معلقه، وفيها سكينجبير معلقه، وفيها نص حامضه، وفيها 2 المعالق ديال العسل في كاس ديال الماء دافي. هذا بالنسبه للكحبه واللي عنده مشاكل ديال الكحبه. وهذا شربات كما قلت لكم، الشربات سميتو الشربات. كندير 2 المعالق في كاس ديال الماء دافي بالنسبه اللي عنده الارهاق، بالنسبه اللي تيكون عيان، بالنسبه اللي تيحس بشي كريز في معدتو في مصيرناتو. هاد الوصفه راها مخيره، ما نعاود لكمش، راه كتجي معتبره. كنتمنىكم هاد الوصفه تجربوهم اكثريه في هاد اللحظات ديال هاد البرد في هاد الايام. وكنتمنىكم تعجبكم الوصفات ديالي دائما، ووصفات الى وصفات قادمه ان شاء الله. وشكرا.